السلام عليكم اخويا الشنبول، واش راك خويا؟ لاباس؟ صح عيدك، كل عام وانت بخير. جوزتو العيد bien؟ والله غير très bien يا خو. وشنو، راني في مشكل كبير، ما كليتش البقلاوه، ما كليتش البقلاوه في العيد، خلاص مانيش مليح. وشنو، قالوا لي كي نجي للدزاير بروماو لي البقلاوه بالكاشير، قال لك بنه كبيره، والله اعلم. لا لا لا، اخلاص يا واحد المكراش، على كرشك تخلي عرشك. قلني يا الشنبول، راك رايح لبلاد شفيقه والراي وبطاطا فليو؟ ايه صح، انا رايح justement على جال هذاك الشيء، وثاني على جال دراهم البترول، قال لك فيهم البركه، والله اعلم. الشامبول، قلني كاين واحد في الجزائر يغني كيما انت، واش تقول له؟ يا خويا ça fait plaisir، الا حب نديرو ديو ما كاش مشكل، انا ندير معاه ديو ويمد لي jerrycan تاع بترول، ورا ال problème يا اخي؟ جيعان يا اخي. صح، قولني à part الكروج نتاعك، قول لي واش تعرف على الجزائر؟ يا خويا انا غير عرضوني، رحت لليوتيوب طابيت باش نعرف شويه على الجزائر، لقيت واحد يغني، انا شعري طرطق وعلى صاحبي، واي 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 واي، اتلفها لي انايا. زدت شويه حوست، لقيت واحد ياكل باطا هريسه على خطره، انا هذاك حيرني، حبس لي راسي يا خويا. العفسه اللي خايف منها، العفسه اللي خايف منها يديروا لي كيما هتلر، راني خايف، راني خايف يديروا لي كيما هتلر يا خويا. عرفت انا على حسب les vidéos هذوك، عرفت بلي الشعب الجزائري شعب حار بزاف. الله يسترنا، الله يسترنا، هذا ما كان. اخويا الشمبول، شحال ديرنا الهضور، تهضر تهضر تهضر، قول لي واش كليت، واش كليت يا خويا؟ باش نصحك، والله غير كليت اللوبيا بالكرعين، جات هايله كاع. بصح وشنو، دوكا حكمني راسي، راسي راه يوجع، الا عندكم كاش طوالات ما نقولش لا لا يا خويا. صح، قبل ما ديرني روح خلص les impôts، قلنا كلمه هذيك نتاع الختام للشعب الجزائري. يا خويا نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير الشعب الجزائري، وانا نحبكم ونحب دراهمكم، وهاد الايامات راني جايز ندي دراهم العيد تاعي، نغني لكم وعطوني دراهم العيد، هذا ما كان. هاي السلام عليكم. Girl, I got you so high, and I know you like. So come.